بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع جديد إن شاء الله، استكمال للهدف بتاعنا إن إحنا إزاي نقدر نحسب البيندنج مومنت بالنسبة للكونتينوس بيم، سواء كان باستعمال statical ميثود أو بالطريقة اللي هي الميكانيزم أو باستعمال الفيرشوال وورك. قدام حضراتكم كونتينوس بيم عبارة عن 3 اسمان ال وال وال. هو بيعتبر ان الاند سبورت كأن هي هنجد من طرف وفيكسد من الطرف الثاني، وبالتالي لو عايز يعمل لها ميكانيزم او يحلها باي طريقه من الطريقتين اللي احنا تعرفنا عليهم، فبيعتبر ان هي فيكسد من هنا وهنجد من هنا. اذا ابتدينا ان شاء الله بطريقه اللور باوند ثيوري اللي هي الاستاتيكال ميثود، بنشوف اول حاجه محتاجين الهنج فين واماكنها، بروبوزد هنج عشان نقدر نجيب البلاستيك مومنت. عندنا رولر الرياكشن بواحد، وعندنا فيكسد بثلاثة، 3 1 4 4 ناقص 3 اللي هي الايكويشن سيجما اكس وسيجما واي وسيجما المومنت. لو انت خصمت الثلاثه يبقى حولت السيستم الى ستاتيكال ديترميننت، ناقص كمان واحده عشان تحوله لانستيبل سيستم. يبقى انت محتاج 3 زائد 1 ناقص 3 ب1 زائد 1 ب2. الهنج الاولانيه هتكون في مكان الفيكسيشن، والهنج الثانيه هتبقى في مكان ما على بعد اكس، لان احنا دلوقتي البندنج مومنت زي ما هنشوف بارابولا، فبنفترض ان الهنج على مسافه اكس. عشان نفتكر تاني الطريقه بتاعتنا، ان الطريقه دي بتعتمد ان انت عندك هنا نيجاتيف ام بلاستيك وعندك هنا ام بلاستيك بوزيتيف، وبتحط الاثنين دايجرام على بعض، وبعدين بتخصم. نرسم شكل تاني يكون اوضح. الشكل قدام حضراتكم اللي هو هنا ام بي، وبعدين بتروح نازل منه قيمه دبليو ال تربيع على 8. الام بي البوزيتيف اللي بندور عليه اللي هو الماكسيمم اوردينت في الحته دي. فاحنا مش عارفين المكان هنا، اي مكان على بعد قد ايه من الاكس. هل هو اكس بتساوي 2 وبالتالي يبقى الام بلاستيك هيساوي دبليو ال تربيع 8 تنقسم، يبقى الام بوزيتيف بي هو عباره عن دبليو ال تربيع 8 لو في الوسط ماينس نص ام بي ولا لا. فمن الافضل ان انت تاخده على مسافه اكس، يبقى الجزء اللي هو الاوردينت المتبقي هو الام بي. طيب الام اكس بتساوي ايه؟ لو انت على الهنج على بعد اكس بتشوف الرياكشن هنا. الرياكشن هنا كان عباره عن ايه؟ السيستم بتاعك عباره عن ستاتيكالي ديترمينت سيستم زائد سيستم تاني عنده مومنت من الطرف اليمين. الرياكشن نتيجه اليونيفورملي ديستريبيوتد لود هو دبليو ال على 2 دبليو ال على 2، وزائد السوبر بوزيشن بتاع المومنت على السبورت اللي على اليمين يديك ام على ال لتحت وام على ال لفوق. يبقى الرياكشن هو عباره عن دبليو ال على 2 ناقص ام ال على الاثنين، هتضربه في الاكس. ولازم طالما ان انت اخدت السبورت زي ما اتفقنا، لازم المومنت هنا هيساوي الام دي اللي انت بتدور عليه. يبقى ام اكس بيساوي دبليو ال اكس على 2 ناقص دبليو اكس تربيع على 2 ناقص ام بي اللي هي دي اللي هي المسافه اللي هي ام بي في اكس على ال. تمام. كل الكلام ده لازم هيساوي الام بي، بس امتى؟ لما تكون النقطه دي هي نقطه الهنج بالظبط، لان ممكن زي ما اتفقنا الاختيار ممكن تختار اي مكان يديك قيم مختلفه. انت بتدور على الماكسيموم. الماكسيموم ما بيجيش الا لما بتعمل ديفرنشيشن للام اكس. يبقى بناء على هذه العلاقه لو عملت ديفرنشيشن بالنسبه للام اكس بالنسبه للاكس بيساوي 0، ففي هذه الحاله ان الام اكس هيساوي ام بلاستيك. تعال نعمل ديفرنشيشن تفاضل. يبقى دبليو ال على 2 ناقص 2 دبليو اكس على 2 ناقص ام بي على ال هتساوي الصفر. هتظبط المعاملات، هيبقى ام بي على ال بيساوي دبليو بي ال على 2 ناقص اكس، وبالتالي اداني الاكسبريشن ان ام بي بيساوي دبليو بي ال في ال على
2 ماينس اكس. دي المعادله الثانيه. باخد القيمه بتاعت الام بي اللي هي موجوده في معادله الام اكس وارجع اروح اعوض فيها تاني، بس بقول انه هذه الاكس المكان البعد بتاعها هي الخاصه لما يكون المومنت عند الاكس بيساوي الام بلاستيك. نشوف الايكويشن. بالفعل ام اكس بيساوي دبليو بلاستيك ال اكس على 2 ناقص دبليو بلاستيك اكس تربيع على 2 ناقص ام بي اكس على ال. بعوض الام بي بيساوي دبليو بي ال في ال على 2 ناقص اكس. والام اكس في الحاله دي عند المكان ده بتبقى من الشمال لازم تساوي الام بي، يبقى هحط هنا ام بي. نظبط الامبيهات مع بعض واجيب الطرف الثاني دبليو بي والال والاكس. بعد مجموعه من الاختصارات هنطير الدبليو بي مع الدبليو بي والال مع ال، هيديني معاملات فيها اكس وال اكس واكس تربيع. هنضرب في 2 ونحصل على معادله في الاخر بتساوي اكس تربيع زائد 2 اكس ال ناقص ال تربيع يساوي الصفر. هي معادله من الدرجه الثانيه هنحلها نجيب قيمه الاكس. قيمه الاكس اللي هي البعد من السبورت الشمال على النقطه اللي هي عندها الهنج او عندها البلاستيك هنج اللي بيكون عندها الام بيساوي ام بلاستيك. هنلاقي ان اكس فاليو يساوي ناقص ال زائد او ناقص جذر تربيع ل 2 ال، يعني هتديني ان البعد اكس هيساوي 0.414، يعني على بعد 0.414 ال وليست في نص الاسبان. هرجع تاني للمعادله بتاعت الام بي واعوض بقيمه الاكس في ال 0.414. هيطلع ان ام بي بتساوي دبليو بي في 0.0858 ال تربيع، يعني الدبليو بي بيساوي ام بي على ال تربيع في 11.6569. ده قيمه الالتيميت لود اللي بيسبب بلاستيك مومنت. اتكلمنا على الاسبان اللي على الشمال. طيب الانترميديت سبان اخبارها ايه؟ الانترميديت سبان اللي هي اللي موجوده في الوسط دي عليها يونيفورملي ديستريبيوتد لود. تقدر تمثلها ان انت تعمل لها يونيفورم لود وعندك ام بلاستيك من اليمين وام بلاستيك على الشمال، لان انت اقصى حاجه عندك ام بلاستيك وفي سيمتريكال فبتحط الاثنين فاليو. يبقى كأن انت عندك دلوقتي الهنج ديو تو سيمتري لازم تكون في الوسط. فكأن انت لما تيجي ترسم البارابولا هيبقى ام بي وام بي وتسقط منه الدبليو ال تربيع على 8 وتاخد اقصى كوردينيت هنا عشان تحسب منه الام بي بلاستيك. احنا دلوقتي لسه ما زلنا في اللور باوند ثيري. يبقى عندي الاثنين ام بي بيساوي دبليو بي ال تربيع على 8، وبالتالي الام بي بيساوي دبليو بي ال تربيع على 16. 8 هتضرب في الاثنين هتنزل تحت، يبقى الام بي بيساوي دبليو بي ال تربيع على 16. ونقدر نحسب الدبليو بي بيساوي 16 ام بي على ال تربيع. يبقى انا عندي الحاله بالنسبه للكونتينيوس بيم في الاند سبان القيمه الماكسيموم مومنت البوزيتيف 0.0858 دبليو ال تربيع على 8، وهي نفسها قيمه الام بي بتاعتها. بينما في قيمه الانترميديت فالهنج عند نص السبورت والقيمه البوزيتيف 0.06525 دبليو بي ال تربيع. في قيمتين هنا مختلفتين، بتاخد انهي قيمه؟ بتاخد القيمه الكبيره عند النيجاتيف بالنسبه عند السبورت في الجزء ده. للي عايز يثبت بالنسبه للاند سبورت عايز بقى تشتغل بالابر باوند ثيري. لو بالابر باوند ثيري هتعمل ميكانيزم، وبرضه لان انت مش عارف الهنج اخبارها ايه فبتفترضها على مسافه اكس. مسافه الاكس هنا يبقى المسافه المتبقيه ال ماينس اكس، وتعتبر ان هنا دلتا، وعندي هنا مومنت ام بي وعندي بوزيتيف مومنت هنا بيتضرب في الفا زائد بيتا اذا اعتبرت ان الزاويه الشمال الفا واللي على اليمين بيتا. وهتعمل equating للاكسترنال ورك والانترنال ورك. يبقى عندك الدبليو بي في ال على 2 في الدلتا، تاخد الافريج في حاله اليونيفورم ديستريبيوتد لود بيساوي الانترنال ورك اللي هو الام بي مضروب في الزاويه بتاعته اللي هي البيتا
زائد الام بي مضروب في الفا زائد البيتا. عندنا الالفا بتساوي دلتا على الاكس، والبيتا بتساوي دلتا على ال ماينس اكس، والالفا زائد البيتا بتساوي دلتا على اكس هنا، ودلتا على ال ماينس اكس. لكن لما جيت هنا تحط المعادله ام بي في الفا زائد ام بي في بيتا زائد ام بي في بيتا، اصبحت انت كانك بتضرب ام بي في الفا زائد 2 بيتا. يبقى الالفا زائد 2 بيتا هي عباره عن دلتا على اكس زائد 2 دلتا على ال ناقص اكس، عشان ضربت هنا في 2 بتوحد المقام في اكس في ال ناقص اكس. يبقى هيدي لك هنا دلتا مضروبه في ال ماينس اكس زائد 2 اكس، هيدينا دلتا في ال زائد اكس على اكس في ال ماينس اكس. هترجع تاني بالمعادله، يبقى دبليو بي ال على 2 في الدلتا بيساوي دلتا في ال زائد اكس على اكس ناقص اكس مضروب في الام بي. هتطير الدلتا مع الدلتا يدي لك معادله ام بي بتساوي دبليو بي في اكس ال على 2 في ال ماينس اكس على ال بلس اكس. هتظبط المعادله دي بما ان دي ام بي بدلاله الاكس، فكان ممكن تعمل زي الدياجرام بتاعنا انها تعمل قيم الدبليو بي متغيره مع المسافه. فقلنا الطريقه ان هي بدل ما انت تخش، كانت في طريقه عشان تحل المعادله دي انك تفترض مجموعه من القيم كل انكريمنت. يعني مثلا تقول اكس بتساوي 1/10 تروح مطلع الام بي، اكس بتساوي 2/10 وتطلع قيمه ام بي المناظره، وام بتساوي 3/10 4/10 و6/10 وتعمل جدول وترسم الجراف اللي هو علاقه الام بي مع الاكس، ويطلع لك شكل ايه اللي هو نازل على تحت وطالع فوق تاني. لكن بما ان الكيرف هو عباره عن له جزء مينيمم، فاحسن حاجه ان الميل عنده بيساوي صفر، وبالتالي تقدر تاخد المعادله بتاعت الام بي وتعمل لها ديفرنشيشن بالنسبه للاكس وايكويت للزيرو. عمليه بقى ديفرنشيشن المقام تربيع المقام في تفاضل بسط ناقص البسط تفاضل المقام، هنعمل له ايكويتنج للزيرو، هيديني في الاخر معادله بتساوي اكس تربيع زائد 2 اكس ال ناقص ال تربيع بيساوي صفر. لما بتحلها هيدي لك ان اكس بتساوي 0.41421 اللي هي نفس النتيجه اللي انت حصلت عليها باستعمال statistical system اللي هو statistical method اللي هو اللور باوند ثيوري. لما بتخش على المعادله اللي هي بتاعت الام بي اللي هي بتساوي اكس ال تربيع ناقص اكس تربيع ال على 2 ال زائد اكس في الدبليو بي، بس في الحاله دي انت عندك الاكس 0.414 هتعوض فيها، هيدي لك قيمه المومنت بتاعتك هتطلع 0.08578 دبليو بي ال تربيع. وفي الحاله دي انت حققت الثلاث شروط بتاع اليونيك ميثود اللي هو التفرد. اول حاجه عملت الاستاتيكال سيستم، نمره 2 عملت الميكانيزم، نمره 3 شيكت على لما خدت الاكس وعملت لها ديفرنشيشن بالنسبه للزيرو، فانت شيكت على ان انت اختيارك كان مظبوط، ان الام بي هي القيمه الصحيحه، ان ما فيش اي قيمه اعلى منها في اي نقطه من اختيارات الهنج. عن طريق التفاضل جبت النقطه اللي بتدي لك مينيمم لامدا. طبعا اخر حاجه باذن الله اللي هو عندنا الانترنال سبورت، لو عايز تحلها بالابر باوند فبتعمل لها ميكانيزم، بتاخد ام بي من يمين وام بي على الشمال وتنزل بقيمه الديفليكشن دلتا ديو تو سيمتري الفا هي الالفا وهي 2 الفا، ونفس الايكويشن هتطلع لنا ان المومنت بيساوي دبليو بي ال تربيع على 16، وهي نفس القيمه بالنسبه للطريقه اللي انت حسبتها ستاتيكال سيستم اللي هي اللور باوند ثيرم. الاثنين اتفقوا مع بعض، وبالتالي يبقى الحل بتاع يونيكنس اوف سوليوشن حل متفرد. اشكركم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.